اش باغا تصنع هادي؟ اش باغا دير؟ ايه زيد. صاوبات الزيت l'avocat، صاوبات الزيت ديال l'avocat، فهمتي؟ دابا هي دي شدات l'avocat دارتها في الفران باش صاوبنا الزيت ديال l'avocat. وعلى اي حاجة تقدر تخرج منها الزيت، وراه بنادم يقدر يخرج منه الزيت. انت تتكلم جد انت؟ غير هو الاخوان، ما ننصحكمش تجربوا هاد اللعيبة لان ماشي vrai، fake، تخربيق هادي. هذاك راه شي زيت دايرة مع داك العالم اللي دار ديال l'avocat اللي دارت في الفران وخرج ليها هذيك عصراتو باش عطيها الزيت، راه ما كاينش. وشي واحد اللي ساكن مع دارهم بغى يجرب هاد اللعيبة هادي راه يجريو عليك، والله تيجريو عليك. والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد، لا اله الا علمتك. All right. Can you put some salt on the chips, please? هادي ما عندهاش العصب في اليد، هادي عندها لاستيك. la famille، حنا رجعنا لكم بلان فيديو جديد. المهم الا كنتي باقي اول مرة كتشوف هذا الفيديو وهاد la chaîne هادي، ما تنساش تخلي معاك واحد ال commentaire و like وتخلي معاك subscribe، وبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. هانتي اختي، انا نشرح. شوفي، كتشدي خاتم ديال النقره ولا ديال الذهب وكتبقاي دوري هكا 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 بحال هاد الطريقة على البلاصة اللي عندك فيها الزغب، كيبقى يقلال الزغب، هذيك البلاصة ما كيبقاش فيها، صافي بحال هكا. ها هي دابا هادي كتشرح لكم كيفاش تحيدوا الشنب. هي طريقه كيفاش تحيدوا ال moustache. ولا ما عندكش خاتم ديال الذهب شدي موس زواره وكرطي وعادي، اصلا غينوض هضره خاوي. وين الشاحن؟ الشاحن وينه الشاحن؟ الشاحن مين حاط حلو بعلبة الخياطة؟ ما دخلتلوش راسو كيفاش حتى هذيك البواطه ديال الحلوة فيها الحلوة، كان كيتوقع انه يلقى فيها خيط ومقص ويبرا. اصلا ديك البواطه ديك دارت الحلوة، بواطه ديال الحلوة، ولكن ملي جات عندنا حنايا العرب حيدنا من الحلوة ودرنا فيها خيط ويبرا مقص. تقدر تلقى فيها هذيك مقص ديال الضفار، تقدر تلقى فيها شي لعيبات. المهم à part الحلوة راه impossible تلقى فيها الحلوة. هذيك البواطه ديما كتلقى فيها شي حاجة عندها العلاقة مع الخيط واليبره والتخياط. المهم تقدر تلقى فيها فاصمه، تقدر تلقى فيها دول احمر. انا لله والدعمه. هاد العجب يلعب. تقولوش ليا شحال. ما يمكنش. ويلي واش الشعر هذا ولا شنو؟ شنو اللي كريب بالشعر؟ انت تتكلم جد انت؟ ترى هاد الهنود هادو والله تعلق عليهم برا، هرب لهم الفرخ. كانوا شحال هادي قاتلينا بدوك داك الاكشن ديالهم، ديك الافلام ديالهم، كانوا دايرين لنا روينه ما كيموتوش. المش عنده 7 ديال الرواح، الهندي ما كيموتش. ولاو كيطيبوا لنا الشعر وكياكلوا. الحمد لله ما تزيدناش في الهند او لا حدانا الهند ولا شي لعيبة. فين هو ظهرها؟ فين هو لا سترها باين، سترها باين. والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. ما كتنتميش لعائلات الفقريات او لا الناس اللي عندهم السنسول، هذه كتنتمي لشي حاجة اخرى، كتنتمي للدود، كتنتمي المهم شي حاجة لا فقريه. هذه ما عندهاش العظام ديال الظهر، كتطوى. هذه كتجمع، تقدر تمونطي وديمونطي. لمن تكون وحدك بالبيت تحب هاد اللهجة هادي انا راه مازال هاربه ليا. المهم تكون بوحدك، اش كتبغي دير بوحدك؟ تكون بوحدك في الدار اش كتبغي دير؟ واش مشاهده التلفاز ولا قراءة الكتب؟ لا، قراءة الكتب بطبيعة الحال. surtout ماشي كتاب في التليفون. قراءة الكتب في التليفون مزيانة، كتستافد وكتقرا مزيان وكترتاح وكتحيد stress. القراية راه كتحيد stress الاخوان. الله علاش تكذب؟ عملية التجميل ولاو كيخلعو بحال الجوكر. يصنعوا لا ما يمكنش، لا ما يمكنش. شو كي كان وشوف شو كي ولا. لا ما يمكنش. هذاك ماسك نديرو خونا حيدو بدا كيبان صغير، ما يمكنش مالو جبدوه وجهه ولا طبل. انا لله والدحمد. بعض الناس يقول لك بان كاين بعض الامراض يكونوا بالذهب. اكيد الراجل، بالنسبة للراجل اللي دار الذهب كيأثر ليه على الهيدروجين ديالو، ما يمكنش له كاع. بالنسبة للراجل اللي دار الذهب كيأثر ليه على الهيدروجين ديالو. لا واثقة من نفسها، مش واخد بالك. ما يمكنش له كاع يدير الذهب. علاش كتأثر؟ كيأثر ليه على الهيدروجين ديالو، ما يمكنش له كاع. كتأثر له على الهيدروجين. كتأثر له على النواوي. عرفت ديك صاحبتها مالها مدرقه، مالها recherchée ولا مالها. اكيد. والى الراجل دار الفضة كتاثر له على الاكسجين ديالو. انت بتتكلم جد؟ الجملة الاولى غتبقى فايقه للابد. الله يا خالد اش كدير؟ قرعه كاملة خلطها بمسخون هذا البارح. بقبق. قال لك الجغمه الاولى غتبقى فايق للابد، الجغمه الثانية غتنعس غتموت. اصلا لا شربتيها والله لا نعستي. شربت قهوة، مشيت نخدم، جيت من الخدمة ما بغاش يجيني النعاس، ما كنعش، عينيا مفتوحين بحال هاد، تقول ما عرف شنو ضارب. شكيت في واحد المصيبة كحلة ديال واحد القهوة كنت شربتها. اعتقد اني ارى اشياء غير موجودة، يبدو انه حان وقت ارتدي النظارة. الله العلي العظيم ان ينظر في حالك. كيبان لي vrai انه حان الوقت باش نبقى ندير النظارات حتى انايا، بداو كيبانوا لي شي حوايج اصلا ما كاينش في الواقع. اشعر هذاك السالف ديالها بان لي انا حسب لي شي واحد راكب وراه هو السالف ديالها. ويلي فحال والو يكون منهم فحال اكس. حساب داكشي اللي كنسمعو تقول لك راه تشوف ليهم في رجليهم كتلقى رجل ديال العنزي ولا ديال شي حولي ولا ديال بقرة ولا شي لعيبة، ولكن انا كيبان لي داكشي هي اللي كيقولوه، اما هادشي اللي كنشوفو حنا راه في شكل. ضرب لي على الرجيلات كي دايرين. والله يا امك تكون خدام بالليل خارج مع شي 12 ولا شي 11 وكون غادي في شي transport ولا شي طوبيس بحال هكا وخرجك شي واحد بحال هاد ال plan هذا، والله يا امك تشدك الرعده من الصباع الصغير ديال رجلك وهي طالعه، ما كنخافش ولا ما نعرف ولا والله يا امك ترد البال يخرج لكم على هادشي هذا، راه ما نعرف هادشي راه كيبان ليا ولا بصح. كنا هاي كنضحكوا به يصدق هو بصح. والله يا اخي شنو الصباع اللي عندك، هذاك الضفار عندك قد نادي السبع. المهم الاخوان كان هذا هو الاخر ديال الفيديو، وما تنساش الا وصلتي لهنا تخلي لنا واحد ال commentaire، تخلي لنا واحد like، subscribe، ونتقاشاو في الفيديو الجاي.